عليكم. السلام عليكم. بابا صاحبي خير، تفضل عليك. خير ولدي، مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك، تفضل تفضل تفضل. جيب لكم التاي. يا ولدي ربي يخليك، ان شاء الله ربي يحفظك. يلا يلا خير يا تصلي ربع خمسة صلوات، خمسة في الجامع؟ لا في المسجد، في المسجد. نايم مؤذن، نايم مؤذن. والقرايه كيفاه؟ نايم الاول، نايم الاول، الاول الثاني بعد ولدك، الثاني بعد ولدك انت. بعد ولدي يا. وين كنت نهار الخميس؟ كنا في الجامع، في الجامع. في الجامع في الليل؟ كنا في نشوي في الصحراء، في الصحراء. بخير بخير. الو. اي هذا بحو، هذا بحو، هذا بحو، هذا بحو، هذا. ابعث لي الراس، ابعث لي الراس، ابعث لي الراس، ابعث لي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ريح ريح السلام. ايش قلت لي وين كنت يوم الخميس؟ كنا في نشوي في الصحراء. تشوي؟ ايش دير يا بابا؟ صاحبك قال ما نحبش نقعد على الفتيات ولا جبت البساط. صح ولا لا؟ صح صح. ايه معليش. ندير لكم السكر في التاي. لا دير لي السكر، دير لي السكر وانت؟ دير سكر، سكر في التاي، في السكر دير. هاي ريك.